كالغيث كن أملا وجد من دون مقياس، سقيا الجمال تبثها لتطيب أنفاس. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقيا الماء. اليوم الاثنين الموافق 24 من يونيو حزيران لعام 2024. وجدنا اليوم في شمال قطاع غزة، بالتحديد في مخيم جباليا. هذا المخيم الذي تعرض لهجمة صهيونية شرسة قامت بتدمير جميع مناحي الحياة الأساسية ومنها آبار المياه. نقوم اليوم بتقديم سقيا ماء لأهلنا النازحين في هذا المخيم. هذه السقيا هدية من مسلمين باكستان من مؤسسة براستكس، جزاهم الله خيرا، تنفيذ جمعية مداد الخيرية، جمعية مداد الخيرية فلسطين. نقول لهم شكر الله جهودهم وأدام الله عطائهم، ونتمنى عليهم أن يدوم هذا البذل والعطاء للتخفيف عن أهلنا النازحين في شمال قطاع غزة.